نقول صباح الخير طلابنا الأعزاء، إن شاء الله تكونون بألف خير وبألف سلامة. محاضرتنا اليوم اللي هي البكتيريال كلاسيفيكيشن، تصنيف البكتيريا، اللي هي lecture نمبر 12، محاضرة رقم 12. هاي المحاضرة لأن فيها 3 أنواع بكتيريا ممرضة، فإن شاء الله اليوم ناخذ الستافيلوكوكس أوريوس اللي هي الذهبية، والأسبوع القادم إن شاء الله ناخذ التكميل مالتها. Medical important bacteria can be subdivided into 5 mini groups according. نستطيع أن نصنف البكتيريا إلى 5 مجاميع أساسية على أساس عدة صفات. First one we have cell shape اللي هو المورفولوجي، شكل الخلايا أو المظهر الخارجي للخلية التي تقسم إلى أما أن تكون كروية أو عصوية وغيرها. Number 2 staining reaction gram positive or gram negative microorganism، على أساس تفاعل هذا مع الصبغة، فأما أن تكون موجبة لصبغة جرام أو تكون سالبة لصبغة جرام. The ability to grow in the presence، قدرتها على النمو بوجود الأكسجين تسمى aerobic اللي هي الهوائية، or absence بغياب الأكسجين تسمى anaerobic اللي هي اللاهوائية. Number 4 spore formation اللي هي تكوين السبورات. آخر شيء عندنا اللي هي الموتيليتي، قدرتها على الحركة، أما أن تكون متحركة باحتوائها على أو تكون غير متحركة. راح ندرس جرام بوزيتيف بكتيريا، أول مجموعة اللي هي الموجبة لصبغة جرام. سميت موجبة لأنها تكون موجبة لاختبار صبغة جرام، وتعتبر صفة أساسية حتى نقسم بها البكتيريا إلى فئتين أساسية اللي هي الموجبة أو السالبة. Are bacteria that gave positive results in the gram stain test، تنطينا نتيجة موجبة لاختبار الجرام ستين صبغة جرام. Which is traditional، التي يعتبر بصورة تقليدية quickly classified، طريقة سريعة جدا حتى نصنف البكتيريا into broad رئيسي categories، فئتين رئيسية according to the cell wall، على أساس تركيبة جدار الخلية، لأن البكتيريا الموجبة تتكون من طبقة بيبتوغلايكان سميكة، فسوف تتقبل كريستال فايوليت تنطينا اللون الأزرق أو البنفسجي، أما السالبة صبغة جرام تكون طبقة رقيقة فتعطينا اللون الأحمر أو الوردي اللي هو تقبل لصبغة الصفراني. بعض الصفات البكتيريا الموجبة لصبغة جرام: no outer membrane، لا تحتوي على غشاء خارجي. جدارها الخلوي يكون معقد، يتكون من أكثر من مركب. complex cell wall consists، يتكون أو يتألف أو يتركب of biptoglycan polysaccharides ticoic acid، مادة ticoic acid and proteins. it can easily absorb، يمكنها بسهولة absorb أن تمتص foreign غريبة أو خارج materials مواد. ممكن أنه هذه المواد اللي موجودة في جدار الخلية أنه تمتص المواد خارج الخلية ومن ثم تدخل إلى داخل الخلية البكتيرية. طبقة البيبتوغلايكان كما ذكرنا تكون سميكة thick biptoglycan layer، سمكها من 40 إلى 80. may have flagella، ربما تمتلك أصوات التي تساعدها على الحركة. they rarely، نادرا ما تمتلك hair-like structure، تركيب يشبه الشعر يسمى بالكلية اللي هي الأهداف. ننتقل إلى مخطط يوضح لنا الجرام بوزيتيف وأقسامها. تقسم إلى قسمين: كوكاي المكورة، باسيلاي العصوية. تقسم الكوكاي إلى ستافيلوكوكس اللي هي المكورات العنقودية، والستريبتو اللي هي المسبحية. تقسم الستافيلوكوكس إلى ستافيلوكوكس أوريوس اللي هي الذهبية، ومن ثم إلى الإبيديرم اللي هي التي تصيب البشرة، and ستافيلوكوكس سابروفايتس اللي هي تسمى بالرخامية. محاضرتنا لهذا الأسبوع إن شاء الله راح تكون عن ستافيلوكوكس أوريوس الذهبية، والأسبوع القادم سوف نشرح ستافيلوكوكس إبيديرم وستافيلوكوكس سابروفايتس. نأتي على صفات characteristics of أوريوس. صفات البكتيريا العنقودية الذهبية. Staphylococcus is a gene of gram-positive bacteria، تعتبر من نوع البكتيريا الموجبة لصبغة جرام، تأتي من عائلة ستافيلوكوكسية. اسم أو مصطلح ستافيلوكوكس مشتق من كلمة إغريقية
come from the Greek word staphylo meaning يقصد بها bunch يعني كتلة أو مجموعة أو يكون على شكل عنقود of grapes العنب and coccus meaning يقصد بها البيري يقصد بها الحبة يعني شكلها يشبه حبة أو عنقود العنب تحت عدسة المجهر تتواجد they exist on our skin and mucous membrane على جلدنا وعلى على الأغشية المخاطية لكنها لا تسبب أي مشاكل أو أمراضية without causing problems بدون تسبب مشاكل. But if staphylococcus enter to the body ولكن إذا دخلت إلى داخل الجسم they can cause serious infection ممكن أن تسبب إصابات والتهابات خطيرة. They are 5 organisms consider potential human pathogens توجد 5 كائنات أو 5 أنواع من الستافيلوكوكس تعتبر خطيرة بالنسبة للإنسان. First one we have staphylococcus aureus اللي هي الذهبية epiderm اللي هي تكون على البشرة saprophytes اللي هي تسمى بالرخامية staphylococcus hemolytes اللي تسبب انحلال الدم and staphylococcus hominis but the first three are the most common isolated تعتبر الثلاثة اللي بالبداية أكثر شيء تعزل وأكثر شيء تسبب الإصابة بالنسبة للإنسان. نأتي على صفات characterize الستافيلوكوكس بصورة عامة نوع أو جنس المكورات بصورة عامة الصفات first one we have تكون موجبة لصبغة جرام بوزيتيف كوكاي مكورات موجبة لصبغة جرام in clusters تكون بشكل كتل أو عنقود second نوماتل غير متحركة معناتها لا تحتوي على فلاجيل أصوات أو بلي الأهداف no spore formation لا تكون لنا سبورات كاتاليز بوزيتيف اللي اشتغلته بالمختبر يكون موجب oxidase negative grow over wide temperature تكون درجة نموها واسعة جدا تستطيع أن تنمو حتى وأن حضنت بدرجة 10 ففترة الحضانة أو درجة الحضانة راح تتراوح من 10 درجة سيليزية إلى 42 with an optimum ولكن الدرجة المثلى للحضن هي 37 سيليزية. aerobic هوائية and facultative تكون اختيارية and aerobic. في التسجيل السابق عرفنا صفات المكورات بصورة عامة. في هذا التسجيل سوف نتعرف على صفات السورياس اللي هي المكورات العنقودية الذهبية. الاسم هو مختصر لكلمة staphylococcus are often found as normal human microbial of skin يوجد بصورة طبيعية على جلد الإنسان and nasal cavity في التجويف الأنفي. أول صفة من صفات المكورات سوف ندرس مظهر خارجي اللي هو يكون شكل مستعمر على الطبق الارتفاع والحافة واللون كما درسته بالمختبر. First one we have individual colonies مفردات مستعمرات منفردة on agar around تكون مستديرة أو منحنية أو دائرية convex محدبة قطرها من 1 إلى 4 diameter with sharp border مع حافة حادة. on blood agar plate على وسط البلاد agar اللي يفترض أنه تشتغلوا بالمختبر الأخير. colonies تكون شكل المستعمرات frequently على الأغلب surrounded by zone of clear beta homolysis محاطة بمنطقة صافية اللي هو نوع التحلل بيتا اللي هو التحلل الكامل. يكون لونها have a golden yellow color لونها أصفر ذهبي. مصطلح كلمة أوريوس مشتق من الكلمة اللاتينية يقصد بها golden. كلمة أوريوس كلمة لاتينية يقصد بها ومعناتها golden ذهبي. Number 4 Staphylococcus aureus possesses تمتلك or we can say have the enzyme coagulate تمتلك إنزيمات تسبب لنا تخثر الدم إذا دخلت إلى داخل مجرى الدم. تعتبر هذه الصفات صفات للستافيلوكوكس أوريوس
بالإضافة إلى أنها تعتبر من عوامل الضراوة اللي هي تعتبر من أشد الأنواع الأضرار للإنسان أو إذا أصابت الخلايا. توجد 3 طرق نستطيع أن نحدد إذا كانت هذه الخلايا ستافيلوكوكوس أوريوس أو ليست ستافيلو عن طريق التخثر. أول اختبار تيوب كابليت، نحضر تيوب نضع ببروث يعني وسط زرعي سائل وتحتوي على البكتيريا، ثم نضيف البلازما. فإذا حدث عندنا تجلط بالبلازما سوف تكون النتيجة موجبة، معناتها لدينا بكتيريا ستافيلوكوكوس أوريوس اللي هي الذهبية. أما إذا لم يحدث تجلط فمعناتها تعتبر نوع آخر. الطريقة الثانية اللي نستطيع أن نعرف بها أنه هذا ذهبي أو لا، نفس الطريقة ولكن نعملها على سلايد. فإذا عندنا كوagulates حصل عندنا تخثر أو تجمع على السلايد فمعناتها نستنتج أنه هو موجب، توجد لدينا بكتيريا ذهبية. لاتكس أجلوتينيشن يقصد بها اللي هو قدرة البكتيريا على الالتصاق، نضيف مادة. فإذا أصبح لدينا تكتل أو التصاق الخلايا البكتيرية تكون بشكل كثيف ومميز فمعناتها توجد لدينا بكتيريا ستافيلوكوكوس ذهبية. أما إذا لم يحدث لدينا التصاق أو بقرائق فمعناتها نوع آخر من أنواع الستاف. Number 5 Staphylococcus aureus possesses symptomatic and deoxyribonuclease. عادة ال EASE تدل على وجود أنزيمات، فإذا هذه البكتيريا تمتلك صفة على إنتاج أنزيمات تؤدي إلى تحلل المادة النووية ومن ثم موت الخلية. which depolymerase يقصد به اللي هو إزالة البوليمرات and hydrolysis اللي هو DNA التحلل المائي DNA وبالتالي موت الخلية التي تهاجمتها هذه البكتيريا. Staphylococcus aureus تمتلك cell wall antigen. هذه الصفة جدا مهمة، تمتلك في جدارها على البروتين A ينطي أجسام مضادة antibody فراح تكون مقاومة للعلاجات. Staphylococcus aureus هذا type of adhesion تمتلك صفة شديدة اللي هي للالتصاق تميزها عن بقية الأنواع. هذه الصفة تسمح لها أن تميز الخلايا الحية أنه هي المستضيفة أو اللي هي هجمت عليها فبالتالي تؤدي إلى حدوث الأمراض. known as المختصرات مهمة تحفظ MS CRAMM. الS الصغيرة هي للجمع يقصد بها الآن microbial surface اللي هي الأسطح component يتألف أو يتكون recognizing تميز adhesive اللي هو الالتصاق matrix molecular اللي هي قدرتها على تمييز الأسطح والخلايا التي تهاجمها. الميثيسيلين ريزيستنس سترين تمتلك سلالات تقاوم العلاج اللي هو الميثيسيلين of Staphylococcus aureus. مختصر الأمR الأم يقصد بها الميثيسيلين R resistance S Staphylococcus والأي يقصد بها الأوريوس. طبعا تعتبر الستافيلوكوكس أوريوس تقاوم الكثير من العلاجات البنسلين تتراسايكلين والإريثرومايسين ما عدا علاج واحد الفانكومايسين هو الوحيد اللي يستطيع أن يقضي على الستافيلوكوكس أوريوس. نلاحظ بهذا الشكل سلايد يوضح لنا وجود الستافيلوكوكس أوريوس بشكل عناقيد مربوطة مع بعضها البعض يكون لونها بنفسجي لأنها موجبة لصبات جرام. نلاحظ في هذا الطبق اللي هو وسط الزرع مانيتول سالت أجار تحول من اللون الأحمر إلى الأصفر ويكون لونها أصفر ذهبي. بالنسبة لوسط بلاد أجار يكون التحلل من نوع كومبليت هومولايسيس اللي هو البيتا يكون لونها أصفر ذهبي أيضا. وعلى النيوترنت أجار تكون جولدن يلو كولونيز مستعمرات ذهبية صفراء. لا توجد على الماكونكي أجار لأن احنا موجبة لصبغة جرام. ماكونكي أجار
خاص فقط للبكتيريا السالبة لصبغة جرام فلا تنمو على المكون كي أغار. الموضوع الآخر المهم اللي هو عندنا the virulence اللي هو الضرارة أو الفوعة يسموها. الفيرولنس فاكتورز عامل الضراوة، العوامل التي تؤدي إلى حدوث أضرار شديدة جدا عندما تصيب الإنسان، وفي بعض الأحيان أيضا تصيب الحيوانات. من أحد هذه الأسباب التي تسبب شدة الضرر للإنسان number 1 we have antigens تكون أجسام مضادة ضد العلاج، وبالتالي راح تكون عندها مقاومة للعلاجات. ممكن في بعض الأنواع تكون لنا كبسول فتحافظ على نفسها من المؤثرات الخارجية. صفة الأدهيجين الالتصاق اللي تستطيع أن تميز الخلايا التي تهاجمها وتلتصق بها بشدة. الإنزيمز تفرز أنزيمات عديدة تحطم المواد البروتينية أو تحطم المادة الوراثية وبالتالي تموت الخلايا. نمبر 5 we have coagulase اللي هو تخثر الدم وتسبب الجلطات. لايبيز اللي هو لايبيز هو الأنزيم اللي يتكون بالبنكرياس ويحول من الدهون الفات to the fatty acid، فتأثر على هذه الأنزيمات ومن ثم سوف تؤثر على البنكرياس وعلى وظيفته. نمبر 7 we have هالورونز اللي هو الستافيلوكوكاينز عندنا تسبب لنا تحلل بالأنسجة الضامة. إذا أصابت نسيج ضام فسوف تؤدي إلى تحلل النسيج. نيوكليز كما ذكرنا تسبب تحلل المادة الوراثية للخلية وبالتالي موتها. نمبر 10 we have تفرز توكسين سموم منها ألفا وبيتا إكسترا. ليكوسايدين تفرز مواد تؤدي إلى انحلال أو قتل أو تؤدي إلى موت كريات الدم البيضاء. 12 we have انيروتوكسين. انيروتوكسين يقصد به التسمم المعوي. عندما شخص يتناول غذاء ملوث بالبكتيريا العنقودية الذهبية سوف يؤدي إلى حدوث تسمم وعادة يستمر لمدة 3 أيام. إكزوفوليتيف اللي يقصد بها التوكسين المقشر اللي يسبب إلى ظهور قشور على البشرة على الجلد. توكسيس شوك سندروم توكسين اللي هي عندنا متلازمة الصدمة السامة. أول عندنا associated infection الأمراض المرتبطة بالبكتيريا الذهبية، عادة هي بأي جزء تلتصق راح تسبب لنا إصابة بالجزء اللي التصقت به، فمعناته أنه هي ممكن تصيب كل أجزاء الجسم. بهذا السلايد سوف نتعرف على جميع الأجزاء اللي تتعرض لها البكتيريا وما هي الأضرار التي تسببها على الجزء الذي تلتصق عليه. First one we have skin البشرة راح تصيب لنا البشرة، احنا قلنا أنه هي موجودة بصورة طبيعية على بشرتنا، فممكن أنه تنتقل إذا صار عندي جرح تدخل إلى داخل، أو ممكن أنه الشخص ينقلها من إيده إلى شخص ثاني وتسبب له إصابة. تسبب لنا البولز اللي هي الدمامل. امبيتيكو اللي هو القوباء أو اللي احنا نسميه بالحصف. فيورينكلز اللي هي الخراجات. wound infection التهاب الجروح. ستافيلوكوكس كالديت يقصد به يشبه الحرق أو الجلد المحترق. ساندرام متلازمة الجلد المحترق التي تسبب البكتيريا العنقودية الذهبية. مختصر مالتها 4 S's اللي هي 4 أسات. تصيب الجزء الثاني من الجسم اللي هو respiratory جهاز التنفسي، تسبب لنا نوميا اللي هو التهاب رئوي. long abscess خراجات داخل الرئة. exocription اللي هو عندنا exocription يقصد تفاقم أو زيادة chronic lung disease. إذا شخص كان مصاب أو عنده مرض بالرئة مزمن راح يؤدي إلى تفاقم الإصابة مالته، تزداد الحالة مالته أسوأ. ممكن تصيب عندنا السكيلتال اللي هو الهيكل العظمي. most common causes of osteomyelitis ممكن تسبب لنا أكثر شيء
التهاب العظم أو التعفن الأوستميلايتس اللي هو التهاب العظم أو يسبب له تعفن. and septic يقصد به هنا septic تفسخ، حدوث تفسخ أو يسمى الإنتان يعني تكون نتنة. arthritis اللي هو التهاب المفاصل يسبب تفسخ بالمفاصل. number 4 we have invasive يقصد بها البكتيريا أو المجتاحة اللي اجتاحت الجسم، يطلق عليها مصطلح بكتيريميا اللي هي يقصد بها تجرثم الدم. إذا يجي تعريف أو فراغ أو ليش يصير عندنا بكتيريميا تجرثم الدم، معناتها دخول البكتيريا إلى مجرى الدم وحدوث تلوث داخله، وأينما تقف هذه البكتيريا سوف تؤدي إلى حدوث خراجات على المكان اللي تلتصق به. وبما أنه الدم ينتشر في كل جسم فمعناته ممكن أنه تصيب أكثر من جزء أو عضو داخل الجسم. bloodstream infection اللي هو التهاب مجرى الدم. infect بيصيب. endocarditis اللي هو سوف يؤدي إلى التهاب بشغاف القلب أو بالجدار اللي يبطن القلب. deep abscess خراجات عميقة تحدث بالبرين الدماغ. liver طحال كبد. spleen الطحال. toxic shock syndrome ممكن يسبب لنا صدمة بسبب هذا التسمم، وعادة يدخل إلى الدم بسبب شخص يأخذ الإبرة، تكون الإبرة ملوثة أو يكون الشخص اللي يحقنها إيده مو نظيفة أو جلد غير معقم، فمن يحقن الإبرة تدخل مع الإبرة تسبب لنا تلوث. المنطقة الأخرى اللي يصيبها ممكن هذه البكتيريا عندنا الجاسترو انتستينال اللي هو الجهاز الهضمي اللي أخذناها سابقا قلنا نسميها التوكسين. باي فود بويزنينج اللي هو التسمم عن طريق تسمم الغذاء بالبكتيريا. أما عن طريق تحضير الغذاء بشخص مصاب تنتقل من إيده إلى الطعام ومن ثم أثناء تناولها سوف تنتقل إلى شخص آخر. الوقاية في هذه الحالة prevent the spread of the disease تتضمن الوقاية أو منع انتشار هذا المرض. washing hands with the soap نغسل اليدين جيدا بالصابون before preparing food قبل إعداد الطعام. stay away from any food or ill أبقى بعيدا عن طعام الشخص المريض حتى لا تنتقل العدوى من الشخص المريض إلى الشخص السليم. and wear gloves of any open wound equip نرتدي قفازات إذا كانت لدينا جروح غير ملتئمة on hands على الأيدي or wrist على المعصم أثناء while preparing food تحضير الطعام. إذا ردنا نخزن الطعام أكثر من ساعتين storing food for longer than 2 hours إذا ردنا إنه نخزن الطعام أكثر من ساعتين keep the food below نحفظ العفو في درجة حرارة أقل من 5 أو above فوق 63 درجة سيليزية. السبب المرض الثامن اللي سببناه اللي هو 6 causes dermatitis اللي هي التهاب الجلد اللي معروف بالإكزيما more commonly known as eczema. إذا صرنا نعرف أنه سبب الإكزيما هي بسبب وجود ستافيلوكوكس أوريوس على بشرة الشخص المصاب سبب لنا إكزيما. medical implant infections medical طبي implant يقصد بها الزرع يعني بالعمليات الجراحية بالأدوات غير المعقمة ممكن تسبب التهاب أو إصابات فرضا بالقسطرة عندنا غسل الكلى وأكثر شيء تنتقل بالأسنان بأدوات دكتور الأسنان اللي يستخدم أدوات ممكن إنه من مريض المريض فممكن إنه تنتقل من شخص إلى آخر. آخر نقطة عندنا التوكس شوك ساندروم توكسين اللي هو مختصرة TSST اللي هي صدمة التسمم تعتبر associated مرتبطة with the shock and اللي صدمة اللي تكون discomation اللي هي تقشر of skin بسبب حدوث مثل قشور على الجلد and is usually related تكون مرتبطة عادة to an underlying بدرجة أساسية بالبكتيريا Staphylococcus aureus infection بسبب
العدوى أو الإصابة بالبكتيريا المكورات العنقودية الذهبية. لذلك دائما ننصح من أحد يحك جزء يفضل إنه يغسل إيده حتى لا ينسى ممكن يحك جزء آخر من جسمه، يحك عينه أو وجهه فتنتقل البكتيريا من مكان إلى آخر. نلاحظ في هذا الشكل عدة صور. نلاحظ في هذه الصورة اللي هي الأكزيما بسبب ستافيلوكوكوس أوريوس. هنا أيضا عندنا الأمبيتكو اللي هو اللي حصف أو القوباء. هنا عندنا البول اللي هو الخراج، بالإضافة لعندنا هنا أيضا الأمبيتكو اللي هو الحصف بس درجته جدا قوية. ينصح دائما أنه لا حد يستخدم أدوات شخص آخر خاصة الملابس أو الأشياء اللي تكون بتماس مع البشرة، مشط، منشف. بالنسبة لأدوات الحلاقة يفضل إنه واحد يروح على يبدل الشفرات مالته. بالنسبة للبنات اللي الناس تنطي الناس ملابسها أو الشالات، فدائما نحاول إنه نكون حذرين ونغسل الأشياء بصورة جيدة ونعقمها، وإن شاء الله الكل تكون بخير وبسلامة. أتمنى إنه محاضرة سهلة وحلوة، شوية طويلة ما يخالف. إن شاء الله نلتقي الأسبوع الآخر بالجزء الثاني اللي هي الستافيلوكوكس والستافيلوكوكس الجير and الهايبر اللي هو الجزء الآخر. Good luck and goodbye.